ونعم بالله. يعني ما تبي خالد؟ لا لا، ما. يعني لا من يوسف ولا غير. لا لا، شو تفيد ام يوسف؟ لا، بعد ما تفكر بالزواج ولو يعني بهالاوقات هذه الايام؟ لا، ليش ما افكر؟ بالعكس. طيب، انت وحدك؟ بس بعد يعني مو هسه. عايش وحدك بقطر؟ اي، بقطر وحدي عايش. يعني شلون تقضيها؟ انا على اساس اجيب اهلي يعني ان شاء الله الموسم الجاي، بس اللاعبين اكثريتهم يعني عايشين وحدهم، مو بس انا، يعني سلام شاكر هم وياي واحده، بس انا اقول لك مهدي كريم ويونس هم جاب عائلته ورجع مرة ثانية قاعد وحده، فنلتقي مرات سويا، نتغدى سويا، نتعشى. خلصي هيك. خلصي. على من تحب يا مطرب؟ والله احب كاظم الساهر. كاظم الساهر. يعني عراقيين غير؟ ما اعرف انت. بس عراقي. المطرب اللي تحبه. كاظم، احب ثلاثة يعني، كاظم وماجد وحسام يعني. صوتك حلو؟ لا، ما اعرف اغني. يقولون حلو صوتك. لا، من قال لك؟ يقولون. من قال؟ ما اعرف، يعني جماعة قالوا. لا، ما اعرف اغني. ما تعرف. يا اغنية تحب؟ وانا اتذكر لك هسه اغنية. ها؟ وانا اتذكر لك اغنية. والله انا سمعت انه بالهند كنت تغني. من قال لك؟ معلومة جتني من الهند خابرة. لا، يجوز احنا مثلا قاعدين شباب هيك بيناتنا يعني قاعد- تصير احنا قاعدين قبال التلفزيون. ما حد يشوف، ما حد يشوف. ما حد يشوف؟ لا. بس انا؟ بس انا. لا، ما يعني صوتي مو ما يساعد. والله صوتك حلو، مبين عليه. منو قال؟ إذا يقولون الهند، مخابرونا من الهند. طه كان ويانا بالهند، طه برغيث كان ويانا. يعني بغني؟ لا، ما اتذكر، يعني لما طه كان ويانا ما اعرف غنيت لا، بس بيناتنا مرات غني. مرة صار على صدى الملاعب، شفتوها مال سامر يعرف يغني. بس سامر. اي، سامر يغني واحنا ندق. زين، شنو البرامج اللي تعجبك؟ تتابعها؟ عراقية رياضية؟ يعني انت مثلا في قطر خلينا نقول ويمك التلفزيون تتابع. لا، انا دائما يعني مو لان قاعد بالعراقيه الرياضية، بس دائما ابغى العراقية الرياضية لان اشوف اخبار الدوري العراقي، اخبار اللاعبين، خاصة يعني البرنامج مالتك. تتابعه؟ دائما اتابعه. وبالنسبة يعني للقنوات الباقية يعني نتابع مسلسلات، افلام. الاعلام يعني ويا علاء عبد الزهرة شلونه؟ لا، زين. زين. الشكر يعني. قطر انت تعرفون يعني الاعلام هو احسن شيء بالدوري القطري هو الاعلام، والحمد لله والشكر يعني مطينا حقنا الاعلام بقطر. هواي سألوا في البرنامج صدى الملاعب، قالوا ليش صورة علاء عبد الزهرة صورة كبيرة، خلوها background خلف المذيع؟ سألتهم؟ ليش يعني؟ يعني انت ما سألتهم، ما حاولت تسألهم؟ لا، يعني حالي حال اي لاعب يعني خلينا نصور. يعني في كأس القارات مثلاً. كأس القارات هي. هم اختاروا من كل منتخب لاعب. واحد. إيه. فانا هم خابرت سلام يشتغل سلام مناصري. إيه. قلت له ايش معنى يعني خليت صورتي؟ قال لي احنا دزينا 100 صورة، شركة فرنسية. دزيناها قلنا لهم اختاروا للاعلان صورة، هم اختاروا صورتي وخلوها. لين حلو؟ يعني تعتبر إيه. نفسك لانه وسيم، اختاروها او لانه والله ما أنت اعرف يعني هم يعني لا. يعني اختاروا، لا، اللقطة كانت حلوة. لقطة مع عبد الله. اللقطة اي، هم اختاروها ويا اللقطة الباقية. زين، ولاعبين لاعبي المنتخب ايش فيهم؟ يعني كانت عجبتهم هذه اللقطة لو اي، عجبتهم. لو يعني كان عندهم اعتراض؟ على شنو يعترضون؟ على كيفك، على الصابر، على الصابر. لا، يعني مثلا لو اي لاعب صاير بالستاره عادي. عادية يعني، ماكو اعتراض، يعني ماكو اي اعتراض على هذا الشيء. طيب علاء، احكي لنا عن اللاعبين القدامى اللي كنت تتابعهم، يعني منو عجبك وكنت تتمنى ان توصل مستواه؟ والله بالنسبة لي يعني احمد راضي يعني اسم من احسن اللاعبين اللي جو بالعراق، وكنت اتمنى انه اوصل نص مستوى كابتن احمد راضي، لاعب كبير وقاد المنتخب الوطني العراقي والى هدف ما ينسي يعني بكاس العالم، كنت اتمنى انه اوصل لمستواه. بس اخذت رقم ليث حسين. ليث حسين بعد. نعم. يعني ما اعتقد اكو لاعب يجي مثل ليث حسين. ولي فخر انه البس رقم ليث حسين. واكو لاعبين كثير، يعني لاعبين عراقيين، صح انا ما ملحق عليهم، يعني انه شايفهم، بس اشوفهم مثلا مباريات يعيدوها، لقطات، مثل كابتن حسين سعيد، يعني له تاريخ كبير، يعني مثل الكابتن احمد راضي. زين، من اللاعبين دائما تتواصل وياهم؟ يعني بالتليفونات، بالايميلات؟ يعني اللاعبين وياي بالمنتخب؟ لا، يعني مثلا بالدوري العراقي وانت خارج العراق. دائما ويا بالدوري العراقي هلجورد وعمر كاظم. دائما. ابو الزهراء عمر وهلجورد يلعب بالسليمانيه. دائما. يعني دائما خابرهم ويخابروني. عمر كاظم يعني من اصابه لاصابه، يعني نتمنى. يعني هذا الولد ما محظوظ، يعني هو كان ويانا، يعني انا كنا يعني صاعدين من الشباب. انت وخلدون. انا وخلدون وعمر كاظم وعلي يوسف. فهذا الولد يا سبحان الله، كل ما يعني يريد يلعب بالفريق ويلعب كلاعب اساسي ينصاب، ما اعرف ليه. ما عنده حظ. ما عنده حظ، بس اتمنى له، شوف بعد هو بعده صغير، اتمنى له انه بعد يجتهد اكثر حتى يكون له مكان في المنتخب وفي النادي. ان شاء الله. يعني انتهى هذا الدوري، والدوري الجاي تتوقع يكون اقوى من هذا الدوري؟ والله نتمنى، واتمنى انه يكون، يعني هو الدوري الحمد لله والشكر، يعني الدوري ما قاصر، يعني شفت الفرق قدمت احسن مستويات على هذا الدوري العراقي، بس نتمنى انه يكون احسن، ونتمنى انه تكون ملاعب، اهم شيء الملاعب، يعني هو اللاعب شلون يقدر يبدع اذا الملعب مو زين؟ فنتمنى من الحكومه، من الاتحاد العراقي، انه يعني يبنون ملاعب تليق باسم العراق. ان شاء الله. يعني العراق يعني الحمد لله والشكر خير من الله، يعني ما اعتقد انه ملعب مو فشي صعب انه على الحكومه او على الاتحاد انه يسوون ملعب، فنتمنى انه يكون ملعب حتى مو بس للانديه، حتى المنتخب يعني يقدر يلعب في مو بس ملعب الشعب، المفروض ملعب على مستوى عالي. اكو لاعب ذكرته قبل قليل، من سمعك ذكرته اتصل. منو؟ تتوقع منو؟ عمر كاظم. مبين. مبين؟ مبين. توقعاتك كلها صحيحه ما شاء الله. لا والله. الو. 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 شبكة مو زينة. الو تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. حبيبي اهلا كابتن. الله يخليك، شوية تعلينا صوتك ناصي. ايه شلونكم؟ الحمد لله. يعني علاء عرفته؟ مو قلت لك توقع صحيح، قلت عمر كاظم طلع على حسين رحيم. لا ولا حسين. لا بربه. يا ما شاء الله على عبد السلام توقعاته 100%. منو؟ الو حبيبي شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يخليك حبيبي. عرفتني؟ لا والله صوته مميز. ما اتوقع صوته مميز. راح اكيد توقع. والله غني لنا شويه لانه قال انت صوتك حلو. منو؟ كيف ما سمعت؟ قسم لا اسمع. الو. الو. هسه صوته واضح، تفضل. لا والله ما عرفته. انت صوتك حلو، قالوا صوتك حلو، غني لنا شويه حتى يعرفك. منو؟ غششني. هسه ذكرته يعني قبل لحظات. صوته حلو؟